اللي نقدر ناكد لك انه الحمد لله المطارات ديال المملكه على استعداد، اولا بالصيغه اللي هما فيها موجودين فيها الان، وكذلك في اطار الاستثمارات اللي كتشهدها جميع المطارات ديال المملكه من توسيعات ومن بناء. بطبيعه الحال المطار الجديد ديال مطار محمد الخامس اللي غادي ينقل السعه من 40 مليون حاليا الى 80 مليون في افق سنه 2030. السلام عليكم. حين نتحدث عن طموح المغرب فنحن لا نتحدث فقط عن كرة القدم داخل المستطيل الأخضر، بل عن رؤية دولة قررت أن تجعل من مونديال 2030 منصة للإقلاع التاريخي. اليوم المملكة لا تبني ملاعب فقط، بل تبني مشروع القرن باستثمارات تناهز 40 مليار دولار. وزير النقل عبد الصمد قيوح كشف عن خريطة طريق غتخلي الرياضة المغربية مدعومة بأقوى بنية تحتية في القارة. أجي نفهموا كيفاش هاد المليارات غتحول تجربة المشجع واللاعب المغربي لشيء يضاهي كبار القارات. البداية من السماء، تنظيم مونديال في قارتين كيحتاج سيادة جوية مطلقة. المغرب رصد أكثر من 4 مليارات دولار لتوسعة المطارات و25 مليار دولار لرفع أسطول الخطوط الملكية المغربية ل 200 طائرة. هادشي ماشي غير أرقام، هذا معناه جسر جوي مباشر غيخلي الجماهير العالمية توصل لملاعبنا في أكادير، طنجة وفاس بكل سهولة. وغير السخ، ما كانت المغرب كقطب رياضي عالمي كيربط بين إفريقيا وأوروبا وباقي القارات دون تعقيدات. وعلى الأرض الرهان يمر عبر البراق. المغرب خصص 10 ديال المليار ديال الدولار لتمديد الخط فائق السرعة ليصل إلى مراكش. التأثير على الرياضة المغربية غيكون ثوري. تخيل المشجع كيشوف ماتش في كازا يوصل لمراكش في 55 دقيقة فقط. هذه الانسيابية غتخلي المونديال المغربي هو الأنجح تقنيا في التاريخ، وغتعطي لبطولاتنا الوطنية قيمة تسويقية خيالية، حيث بنية التنقل هي العمود الفقري لإنجاح أي تظاهرة رياضية كبرى. أما في البحر فالمغرب يخطط لبناء أسطول تجاري وطني يضم 100 سفينة. هذه الخطوة هي لضمان السيادة الوطنية في قطاع النقل البحري وتعزيز قدرتنا على التحكم في تدفق البضائع عبر هذا الممر الاستراتيجي. تأمين تدفق المعدات، السلع والخدمات اللوجستيكية الضرورية لإنجاح العرس الكروي العالمي هو جزء من هذه السيادة. المغرب ما بقاش كينتظر شركات الشحن الأجنبية، بل هو اللي غادي يولي يتحكم في سلاسل التوريد ديالو لضمان خروج المونديال بصورة مشرفة تليق بسمعة الكرة المغربية. إذن في الختام، هذه المشاريع هي الرسالة اللي باغي المغرب يوصلها للعالم. نحن لا ننظم المونديال للعب فقط، بل لنقود القارة نحو الازدهار. الرياضة المغربية اليوم هي القاطرة اللي كتجر وراءها اقتصاد قوي وبنية تحتية عالمية. واش في نظركم هذه الاستثمارات غتخلي المغرب هو القوة الرياضية والاقتصادية الأولى في المنطقة؟ واش هذه الاستثمارات سيتم إنشائها على أكمل وجه؟ شاركونا تحليلاتكم في التعليقات، وما تنسوش تصليوا على رسول الله. تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.